اوسخ انسان انا عرفته في حياتي. ريم يا رحيم، ريم بتأذيني فين يا رحيم؟ ده انت شلتها بايدك وهي لسه لحمه حمراء. ريم يا رحيم، وانت تصدق اني ممكن اعمل كده يا حلمي؟ لو انت مصدق اني ممكن اعمل كده في ريم اقتلني. في ايه؟ ضرب النار ده جاي منين؟ ها؟ تعالى يابا تعالى. في ايه؟ ايه ضرب النار ده؟ في ايه؟ حد يرد عليا، في ايه يا رحيم يا ابني؟ في ايه يا حلمي؟ اسأل ابنك الكبير يا حاج. ايه؟ اسأله عمل ايه مع بنت صاحب عمره؟ الكلام اللي بتقوله ده يا حلمي معناته ايه الكلام ده يا رحيم؟ طبعا مش لاقي كلام تقوله. استهدى بالله يا ابني، فهمني ايه اللي حصل بس؟ ما تقطع، قول لابوك عملت ايه؟ انا خلاص الكلام بالنسبه لي مات. استهدوا بس بالله يا جدعان، ده انتوا عشرة عمر. طب والختمة الشريفة دي عين وصابتنا. ام بسمة بطلي رغي، خد امك واطلعي بره. قلت حاجة؟ طب وعزة جلالة الله ده شيطان ودخل ما بينكم، هو ايه اللي حصل بس يا رحيم؟ بس مش عايز اسمع كلمه. حنان، الأوضة بتاعتك هنا. الأوضة بتاعتك هناك. يعني انا منزلاك عشان تفضلي سرحانه كده ولا عشان تاكلي وتفتحي نفسي؟ انا نزلت معاكي عشان انتي زنانه، لكن انا لا عايزه اكل ولا عايزه اتنيل. والله الواحد مش عارف من ساعه ما جه البيت ده كل حاجه فينا اتغيرت. اول نعمه يعني تحس ان البيت ده ريحه مش حلو. تصدقي وتامني بالله لا اله الا الله. انا من ساعه ما جيت هنا مش عارفه اتلمع على هشام، واللي حصل امبارح مع عم رحيم وعم حلمي، تحس البيت ده اكيد مسكون. ما احنا طول الوقت كانت عيشتنا هنا يا بسمة. امال ايه اللي حصل بس؟ القصر ملوش ذنب، الناس اللي فيه بقى. انا مش قصدي اللي جه في بالك يا ستي. والله انا ما مصدقه ايه اللي حصل ده. وهو مين اللي مصدق؟ ولا انا طبعا. بس انا حاسه ان عم حلمي ورحيم صحاب من ياما، هيتصفوا تاني. يتصفوا بقى ولا ما يتصفوش؟ وانا كنت خدت ايه يعني من وقفتهم سوا غير المصايب؟ حبيبتي ربنا يرجع لك اللي غايب. بقول لك ايه بقى، لازم تدوقي الاومليته دي، ده انا عاملاها بايديا. الحاج بدر بيقول عليا ان ما بعرفش اعمل اي حاجه. دوقيها وقولي لي رايك. اومليته؟ ايوه استني دوقيها، مستني. استغفر الله العظيم يا رب. يلا يلا بسم الله بسم الله. خدي بس يا بسمة بس ابعدي عني. عامله ايه؟ طمنتي عليها؟ بتقول كويسة
والعاشر مرة اسألها تتعصب عليا وما ترضاش ترد. معلش، سيبيها براحتها شويه كده واطلعي لها. انا عايزك تعرفي لي منها هو ايه اللي حصل بالظبط. ما تخش لها انت، دي روحها فيك، هتقولك على كل حاجة. نفسي اعمل كده، نفسي اخدها في حضني، بس مش قادر. مش قادر ابص في وشها، خايف لا تسألني وتقول لي انت ازاي تعيشنا مع حيوان زي ده بدل ما تحمينا. ما تحملش نفسك فوق طاقتها، البت كمان كويسة وعاقلة وفاهمة. فاهمة ازاي بس؟ إذا كنت أنا مش فاهم، ده رحيم اللي أنا بعتبره أخويا وصاحبي وعيلتي يضربني في ظهري، يضربني في رجولتي، يبص على أهل بيتي. هو ده رحيم؟ حسبي الله ونعم الوكيل فيك يا رحيم. يا رب يشوفها في أخته ولا في حد من أهله، وتبقى فضحته على كل لسان قادر يسمع مني ربنا. حتى لو ما شافهاش فيهم، أنا هخليه يشوفها في نفسه. الخسيس الجبان. عايزك توجعه زي ما وجع بنتك وكسفها قدام عيلته. هيحصل وساعتها هيعرف مين هو حلمي العجاتي. رحيم، انت دخلت هنا ازاي؟ عاوز اتكلم معاكي. اتفضل. ليه ما كلمتنيش الفترة اللي فاتت؟ كنت هكلمك بس علشان موضوع تاني خالص غير الموضوع اللي في دماغك ده. موضوع ايه؟ قولي انت الاول عايزني في ايه؟ علشان يمكن لو سمعت اللي عندي ما ينفعش نكمل تاني. أنا دلوقتي اتأكدت من إحساسي. الدنيا كلها بقت فوق دماغي. كل واحد حواليا ماسك في ايده شاكوش وعمال يضرب فيا بعزم ما فيه. ولحد امبارح كنت حاسس اني اتضربت اكبر ضربة في حياتي. لكن بعد كلامك ده حسيت ان لسه في جوايا حاجة خايف عليها. انتي. شكلك شايل حمل كبير قوي وكابس على نفسي، مش عارف اخلص منه ازاي. كان نفسي احكي لك بس مش هينفع. ليه؟ عشان لما كلمتني ما ردتش عليك؟ علشان اللي حصل ما ينفعش يتحكي. امال انت جاي هنا ليه؟ علشان اول ما حسيت بالضعف ما فكرتش غير اني اشوفك، اني ابقى جنبك. ومن امتى رحيم السيوفي بيحس بالضعف؟ في اللحظة اللي هحس فيها بسوتك عليا. الأسوأ إنك تفقد الثقة في كل اللي حواليك. كل ما تحاول تقرب لحد تلاقيه هو أبعد واحد عنك. أنا عمري ما كنت بعيد عنك. رحيم، أنت دايما بتحاول تقرب لي بأي وسيلة، صح؟ ولولا المشكلة اللي أنا وقعت فيها ما كناش قربنا من بعض تاني.
مش فاهم انت عايزه تقولي ايه يا داليا. هفهمك كل حاجة.